يابا شلونكم؟ جيبوا لنا كاسة خلوا بيها كوبين طحين، هذا واحد وهذا الثاني. خلي فوقاها نص كوب كوكو باودر، نلحقها بخاشوقتين صغار مال شاي بيكنج باودر، واحد اثنين، ونص خاشوقة مال شاي بيكنج صودا أو صودا كيفكم شو سموها. على مود النكهة خاشوقة مال شاي صغيرة، ملح. نخلط المواد الجافة كل زين بحيث شنو تتوزع كلياتها، حتى البيكنج باودر ما يبقى بمكان واحد ولا البيكنج صودا بمكان واحد. عندي هنا وايت شوكلت، راح افتحها من التشيز باعوها جديدة بالنايلون دا اشتغل لكم. راح نقطعها وراح نسويها مربعات. راح نجيب لنا دولكة ونخلي بيها 3/4 الكوب شكر، وراح نطق فوقاها بيضتين، يفضل بحرارة الغرفة يكون احسن حتى الشكر مالتنا يذوب باسرع وقت ممكن. راح نبدي نخفقها بالويسك كلش زين الى ان الله يفرجها والشكر مالتنا كلش يذوب والقوام عندنا يصير كلش كريمي ومنتفخ. الحمد لله الله فرجها باعوا شلون صارت، حتى لونها تغير صار ابيض. هسه راح نطفيها ونشيلها، وراح نخلي فوقاها ثلث كوب زيت نباتي، مو زيت زيتون يطلع طعمها مأب مطيب، زيت عادي ما بيه نكهة. راح نجيب لنا كوب نخلي بيه كمية الحليب مالتنا واللي هي كوب واحد، وراح اخلي فوقاه شوية قهوة سرعة التحضير تحسن وتطور من مذاق الشوكولات مالتنا. قهوة وشوكولات يلعبون طوبة سوية. نضيف الحليب والقهوة مالتنا فوق الخليط اللي خلطناه، واخر شي راح نخلي فوقاها شوية فانيلا، وراح نعطيها خلطة سريعة بس كل المكونات تتجانس وهذه. نصب المكونات السائلة فوق المكونات الجافة ونبدي نخلطهم كلش زين. يا جماعة هاي بالسباتولا ونقلبهم شغلة تعبانة، جيبوا الخفاقة نفسها وخفقوهم كلهم سوية تشتغل. راح نجيب من هاي القوالب ونخلي بيها الورق مال المافنز او مال كب كيك موجود بكل الاسواق، وراح نبدي نصب بيهم القهوة شنو سحقنا عيد. وراح نبدي نصب بيهم الخليط مال الشوكليت مال استغفر الله العظيم. وهسه راح نبدي نحط بيهم الخلطة مال الكيك مال الشوكليت مالتنا، نحاول نترسهم مو كلش هواية ولا كلش قليل بحيث نخلي مسافة انه ينفخون عندنا بالفرن. راح اخلي فوقاهم قطع الوايت شوكليت، اذا عندكم قطع دارك شوكليت هم تصير عادي، هاي اختيارية. طبعا صار عندي خلطة زيادة فجهزت هذا القالب، هم راح ادهن الاطراف مالته بشوية زيت حتى شنو الكيكة مالتي ما تلزق، وراح ارش على الاطراف هم شوية طحين وابدي انثرها على كل الجدار مال القالب. لو خليت كوكا باودر يمكن احسن تطلع الكيكة لونها جوزي مو يطلع هذا لونها ابيض. راح نخلي بيها خليط مال الكيك مالتنا ونحاول انه ما نترسها كلش هواية مثل ما انا ترستها، لان راح تشوفون شلون راح يصير بعد شوية. راح اخلي بيهم قطع الوايت شوكليت همينه، راح نشيلهم وندخلهم فرن حار حرارة 190 فوق وجوا ونخبزهم 17 دقيقة. بعد 17 دقيقة نطلع المافنز مالتنا من الفرن. هيا بوه تشوفون الشكل والريحة غير شكل ما احكي لكم. حتى اشوف مستويين لو لا نخلي بيهم شيش نطلعه يكون نازل نظيف وما بي اي شوكليت توب. وهاي المافن مالتنا صارت جاهزة بقى شلونها تخبل. خلي اشوفكم هاي الكيكة الكبيرة اللي سويتها وخليت بيها كومة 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 عجين مال كيك بقى شلون صارت. طبعا خبزت زيادة لان صارت قريبة على النار فوق، فاذا تسوون نفس هالحجم هذا خلوها رفل الاسفل. وهاي شوكليت مافنز وهاي ما ادري شنو، ان شاء الله حبيتوها. راح نجربها ناخذ هذه باقي نخليهم صبحة. نجيب سكينة خلينا نفسح هاي جوا. شكلها شلونه خوش فقاعات. هسه راح نقصها. واو باعوا شلونها تخبل. هسه راح نجربها بسم الله. نايس كلش مويست، طعم الشوكولات طعم القهوة تخبل. تدرون شنو كان لازم اخلي شوكولات داخلها دارك شوكولات منها، فاتتني هاي بس خوش كيكة طيبة. شكرا للمتابعة، ان شاء الله حبيتوا الوصفة. في امان الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام فيسبوك يوتيوب.